باجي باغا تجي عندي اخباركم توحشاتني. اليوم ما هزيتهاش بزاف لان عندي الشغل. انا ماما، انا خوينزه، انا شوفوا بيكا ديالي، ولا لا على خوينزات، ولا لا على خوينزات. يا ربي خليها لي. هادي راها بيكات دابا هي ولفاتني، الا ما هزيتهاش هيدا كتحس بالملل. ساعة ساعة والله الا كنحملها وكنبدا نقضي بها الشغل، لان مسكينه دريوشه وحنينه. هادي الحمد لله بدات كتبرا من الاسهال، بدات كتصحح فنكوشه. اجي قمر، قمر، هادي سماو هاد البنات قمر. هادو مساكن كاملين غادي يمشيو. هادي فين هي قمر؟ قمر حتى هي يمشيو لواحد الرياض. المهم انا ولا كيبداو يلحسوا بعضياتهم شوية كيقلبوها مديبزي، ما عرفتش علاش. المهم هما كيعرفوا علاش. شوف خوينزين، شوفوها ديما تضربرونا مع القطط. سي فابيو ناعس لان جو ديال الناس دابا صراحة. وانا عندي بيكات وانت واحد ما عنده بيكات. هادي سماتها راني مزعوره، هاد القطة اللي عندها. شوفوا على لطف، شوفوا على لطف مسكينه بيكا. خصني نغسلها، درت لها واحد الغسله في رجيلاتها، كون واش نغسلها كاملين. وهادي فنكوشه الصغيرة طابت بيكا بقوة الغسيل. خصني نعمل لها البوربون، نعمل لها شي كريم اللي كيعرف شي كريم يصلح للقطط باش ما تبقاش طيب. ها هي قمر، هاد القمر واحد المجرمة منها ما كان. المهم بيكا غتبقى معايا، برات غتبقى معايا، قسم رضا غتبقى معايا. بيكا ما نقدرش نتخلى عليها ابدا لانها محتاجه ليا وكتبغيني في نفس الوقت. الحمد لله كدير كاكا دابا، كدير بيبي، الكريشه ديالها بدات كتفش شوية. شوف مسكينه، شفتي كي رجيلاتها كي دايرين. خصني دابا ان شاء الله دابا شوية غنسالي وغادي نحاول نسقيها بيكا. هانتوما راه طالعه فوق الصالون زعما واخا هكاك عامله لها هاد المنيطه هنا كنبغيش نحقرها. شوفوا كي كتبغي تجي عندي، شفتوا؟ اجي ماما، اجي اجي اجي. فين غادا خوينزات؟ فين اللي كيسول على بيكا؟ بيكا راها مزيانه الحمد لله والشكر، الحمد لله فرحانة. شكرا انتصار سولات فيها وبكات عليها. شكرا لاي واحد كيسول على القطط ديالي كاملين، عندي بحال بحال وكنبغي. كاينه اللي ما ربات صحتها نهائيا، باقا ضعيفة هاد القطة. ايوا اخواتي هادشي اللي كاين. شوفوا فين داخل دابا. انا عامله هاد الروينه كاملة في هاد المقيعات في هاد الصوينين الصغير غير باش ال canapés ما يتقطعوش. كيجي هو شوف فين كيدخل، خرج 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 من تما. ها هو كيضرب هذا كيسحبكم ساهل هاد القرد، ها كيقطع لي الفراش. دابا انا حيدت له وفرحان هو لانه كيقطع الفراش، ناشط مع راسو هو ما مسوق لوالو، هو كينوض كيغوت كياكل. ليلى اللي كتضرب تماره، نشري لهم الالعاب. بيكو دوز تلعب، دوز، ها بيكو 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 نشيط، ديك النوع اللي كيبغي يلعب، كيبغي يدير بزاف ديال الحاجات، غير ما لقينيش انا ديك السيدة اللي غادي تلعب معاها. العاني رميت له ديك اللعبة في الارض باش يخرج من تما. انا نشوف لك، ها شفتوا ها اسكندر كيلعب. نشوفكم الكره. هذه مسكينه درويشه، هذه بزاف هاد القطة درويشه لابعد الحدود. المشكلة هذه ما خصهاش تشرب الحليب لان déjà عندها مشكل الاسهال، ولكن ما بغاش تحيد. هذا سير لاكتوز الصراحة، ولكن واخا هكاك راه ما يصلحلكش. عندها قمر. انا الهدف هو بيكا تشربو باش يجي بيكا. هي ماشية مع خواتها خوينزه، شوفوها راه كتلعب، شفتوها؟ لكن راه خصها تغسل، توسخات كلشي، كتلعب كتاكل كتعمل جميع الحركات. دابا غندهن لها مزيان بالزويته وكندير لها واحد القشرة، عاد من بعد نغسل لها نصيص ديالها مسكنه لان كتوسخ، ما كنبغيهاش انا توسخ. بيكا الشقيه الحمد لله، هادي راه كبرات مسكينه. هذا ذكر، هذا كتحب لي لا ساعة ذكر. شوف بيكا كتلعب بالديل ديال هادي زعوره. هادي بنتي سماتها زعوره مع بيكي. شوف مع ما دوشات بيكي ولبسات، عملنا لها تقيشره ودهنا لها الزويته. شو سبحان الله، واحد الحنان كيغرس الله بيناتهم غريب وعجيب. شو كي كتنقيها، سبحان الله العظيم. هذا الذكر وهذه الانثى، هذا راه الذكر هذا.